السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو جينا نهضروا على القضية اللي دايرة بوم حاليا، هي الحكم على المغنيين ديال الشرك باتاي بسنتين ديال السجن لكل واحد فيهم و500 درهم غرامة. انا جيت نهضر على الموضوع ديال الحكم عليهم وعلى الجمعية وعلى المشكل اللي وقع. المهم غادي نهضروا étape par étape باش نعطو كل ذي حقا حقه كيف ما كنقولوا. هذا الراي الشخصي ديالي في هذا الموضوع هذا، يعني ما جيش انا نتشفى في بنادم ولا جاي كنهاجم شي واحد، انا جاي كنعطي الراي ديالي في الموضوع ككل. المهم كيف ما قلت لكم، تحكم عليهم بعامين لكل واحد فيهم و500 درهم غرامة. الناس اللي ما فاهمينش الموضوع، ان هاد جوج الناس هذا يوسف 45 خرج واحد ال disque فيه شي كلام خاسر اللي ما متفقش معاه. انا هاد جوج الدراري هادو ما متفقش معاهم انا بتاتا في ان ال disque يكون فيه تخسر الهضرة ولا فيه ايحاءات ولا فيه اي حاجة خايبة. هادشي ما متفقينش معاه وما عاجبناش وما بغيناش. ماشي غير هو، بزاف الناس كيديروا هادشي، حنا هادشي ما متفقينش فيه. من جهة اخرى، ان ال disque ديالهم ولا الفيديو ديالهم فاش دار boom في المغرب وتبارطاجا في التيك توك وفي بزاف les plateformes وطلع، دعاتهم واحد الجمعية انهم تيحرضوا على شي حوايج خايبين ضد القاصرات، ضد المهم بزاف الحوايج كاينين في ال disque فيهم تخسر الهضره. داكشي ما عجبنيش انا اصلا. لكن انا بغيت نسول هاد الجمعية هادي، واش غير هادو اللي خاصهم يدعوا باش يتحكم عليهم بعامين؟ حيت انا جاتني عامين قاصحه، حيت السيد بولادو تجي عامين على حساب disque ماشي شي حاجة اللي grave اللي غادي ديرها. مازال تحكم عليه بشهوره، بانه تمسح ليه القناة كاع ولا تمسح ليه les disques ديالو ولا شي حاجة بحال هكا، شي حاجة جذرية اللي ما يبقاش يعاود هذا التصرف. لكن باش يتحكم عليه عامين على قبل disque، خاص بزاف الناس يتحكم عليهم. الا كان بحال هكا، بزاف الناس خاص يتحكم عليهم. هذاك اللي غنى ال disque ديال البرتوش، انا وياك والليل والبرتوش وما نعرفاش، حتى هذاك راه فيه ايحاءات، ماشي غير القاصرات، كلشي. وهذاك اللي تيخسر الهضرة في la scène وجاي الوزير ديال الثقافة فرحان به كيهز القرعة الشراب في la scène، هذاك ما بانش. يعني بزاف الفنانة كيديروا هذا الشيء. الا جينا ندخلوا لمواقع التواصل الاجتماعي، ما لا يحصى كيديروا هذا العجب الكحل هذا. خاص كاع الجمعيات ينوضوا يدعوهم. حنا ماشي ضد ان الجمعيات يدعوا الناس اللي تيديروا بحال هذا الشيء، ولكن تكون واحد القضية ديال ان راه هذا بحال هذا، ماشي واحد حيت معروف ماشي مشكل، واحد حيت درويش نعفطوا عليه. هذا الشيء اللي كيبقى فيا انا. دابا كتشوف الجمعيات تيديروا الفرزيات، تيدور تتبان لهم شي حاجة فيها الخبز تينوضوا تيجريو ليها، وشي حاجة اللي فيها المعقول ما تيديروهاش. تنشوف انا دابا غير الجمعيات اللي الاجتماعية اللي تيديروا الخير وهذه، كتلقى في المدينة مثلا، نعطيكم مثال، كتلقى في المدينة 1500 جمعيه، يلا كتلقى شي ربعه اللي خدامين من نيتهم وكيتقاتلوا، الاخرين كيدفعوا، كيصوروا، كيدفعوا على الدعم، يدفعوا المبادرة كل عام، يشدوا الدعم وما كيديروا والو. هادشي كنشوفوه بزاف وطالع علينا في راسنا. نجي نبدا نهضر في هادشي ديال الجمعيات، راه دخلت ليه وعرفت التخربيق ديالهم اللي كيديروا. تيشدوا الدعم، ما تيديروا حتى لعبه، تيشدوا الدعم، تيبقاو من راس العام لراس العام يضربوا تصويرات، يديروا واحد جوج انشطة ثلاثه، يدفعوا المبادره، راه درنا، خصنا الدعم، غيدفعوا البلدية العماله، راه درنا وفعلنا وهذا. يعني هاد الجمعيات هادو انا كنتمنى ان اللي داروا داك ال blind date حتى هما خاصهم يتابعوا، واخا هما دابا في حاله متابعه، ولكن sur place خاص الجمعيات ينوضوا. دار boom داكشي في الصحف عاد مشاو تابعوهم. يعني بزاف الحوايج نشوفوهم تيخسروا المجتمع ديال الجمعيات، يدخلوا بحال هادو ديال ما تقيش ولدي، ما تقيش مراتي. هذا الشيء خاص يكون هما يدخلوا يقلبوا على les vidéos وداكشي اللي كيضر الناس ويدعوا هذوك الناس، ماشي حتى نتسناو حنا تيطلع واحد في tendance عاد نجيو ندعو هذا. كنتمنى تكون مساواة في هذا الشيء. الا جيتي بغيتي تدعي، دعي كلشي، ما تدعيش واحد ما شحال من عام وهو تيضرب، اول disque طلع ليه. انا ما متفقش مع داك ال disque، باش نكونوا فاهمين. داك ال disque فيه تخسار الهضره، وانا ما عنديش مع تخسار الهضره. تخسر الهضرة تكون بيني وبين بنادم ايه، ولكن باش نخرجها في فيديو ولا تنتشر للبنادم، حيت الفيسبوك، يوتيوب، تيك توك، كلشي ما تنشوفوش غير انا اللي كبير، راه تيشوفوا دري صغير، تتشوفوا مرا، تيشوفوا بنت. يعني اي واحد تيدير فيديوهات ولا تيغني ولا تيدير اي حاجة خصو يتحمل مسؤوليته في داكشي. حيت هاد جوج الناس هادو واحد فيهم مزوج بوليداتو، ملي تحكم عليه انت بعامين، شنو مازال غيدير هو ملي غيخرج يلقى ولدو مع دازت عليه عامين؟ شكون اللي يصرف عليه؟ شكون اللي يتسوق ليه؟ يعني هذا الشيء اللي كنتمنى من ان هاد الجمعيات هادو يدوها في الحوايج اللي مهمين اكثر من هذا الشيء. هذا الشيء تا هو مهم، ولكن سير دوها في الحوايج اللي مهمين، دوها في الحوايج اللي مهمين اللي تعاونوا بها الناس ديال الزلزال، تعاونوا بها الناس ديال اللي ما عندهمش. ماشي تجي تدعي واحد تغرقو تصيفطوا بعامين لكل واحد فيهم، والحوايج اللي مهمين وواحد اخر ما تسوقش ليه. ما المشكل ما تيهضروش حتى عليه، هذاك اللي كيهز اللي غنى البرتوش، ولا هذاك اللي كيهز الشراب وهاز الجوان في la scène وفي فيديوهات وفي اللايفات وداك الشيء ما كيهضرش عليه شي واحد. وزير تيهضر عليه، قال لك واش غنديروا ليه، راه عنده ال public ديالو. يعني اي واحد عنده ال public يدير اللي بغا، شي واحد يلاه بدا عفط على مو. هادشي اللي بان لي انا بان لي دابا الجمعيات تيبانوا لهم غير دوك شي حاجة فيها الخبز تتبان لهم شي سميتو تيمشي. انا ما تنعممش، ولكن هادو اللي بحال هادو، حيت باش تمشي تدعي انت غير واحد وتخلي 3 ولا 4 اللي déjà داروا هادشي، ولا 5 ولا 6 ولا 7 déjà داروه وما هضرتيش، تبان هذا طلع في tendance عاد هضرتي، راه يعني كاين تما شي خلل. حيت ماشي غير المغنيين، راه كاين بزاف الخردولات كما كيقولوا، هاد الزبل اللي ولا دابا في التيك توك، بلا ما نوريكم، بلا ما نجبد سمياتهم، حيت بزاف ما كيتقاداوش. هادشي خاص هاد الجمعيات يشوفوا هادشي، واش ما تيشوفوش؟ راه تيشوفوه ولكن ما مسوقينش، حيت داكشي ما غاديش يوكلهم طرف الخبز، تيقلبوهم على شي حاجة فين يبانوا زعما راه حنا خدامين. انا خدام، سير بين ليا الناس اللي ما عندهمش، تعاونوا مع الناس اللي في الزلزال، تعاونوا مع بزاف د الحوايج. انا تجربتي في الجمعيات راه دخلت داكشي شفتو في الجنوب، جربتو، شفت داكشي كي داير، يعني داكشي بلا ما نبقاو نغطيو الشمس بالغربال كيف ما كيقولوا. بغيتو تخدموا راه غتعرفوا فين تخدموا، بغيتو تقلبوا على ال buzz كيف ما كنقولوا تركبوا على الموجه، راه غادي تركبوا على الموجه. وكيف ما كنقول لكم انا ما متفقش مع داك ال disque وما متفقش مع المحتوى ديالو، حيت بنادم باغي يدير disque ما يخسرش فيه الهضرة، ما يقيسش واحد الشريحة، ما يقيس لا كبار لا صغار، لا عيالات كبار لا دراري صغار لا حتى حاجة. غني وخلي داكشي اللي غتغني يبقى standard، ماشي تقلب على انت تخسر الهضرة باش ولا ايحاءات باش تطلع. هذا كنتمنى من الناس كاملين حتى هما الاباء يراقبوا وليداتهم باش يعرفوا شنو فاش كيتفرجوا. وكيف ما كنقول لكم راه المسؤولية ديال كل شيء، ماشي غير ديال الجمعيات ولا ديال انا ولا ديال هذا ولا ديال كل شيء. يعني اي حاجة خايبة راه خايبة، زوينة راه زوينة، غير هو تيبقى الفرق علاش هذا وهذا لا. هادشي اللي بقى فيا انا وبقى في الناس بزاف. خرج مصطفى الخصم، خرجوا بزاف الفنانة الاعلاميين هضروا على هادشي، حيت ماشي normal داك باش تحكم على واحد وتخلي واحد، راه ما جاتش. هادشي اللي بان لي انا، وعطوني نتوما الاراء ديالكم في التعاليق على هذا الحكم هذا اللي حكموا عليهم بعامين لكل واحد. انا دابا كنقول لكم من المنظور اللي شفت هذاك السيد، دخلت قلبت عليه، عنده وليدات، عنده سميتو، يعني ماشي شي واحد اللي واصل وراه مكحط عليه، ماشي شي واحد اللي زعما راه شي فنان عنده الرونج وعنده واصل، راه مكحط عليه تا هو. ولكن بنادم ما عرفتش واش هاد الجمعيات كيبغيو يركبوا على الموجه ولا ما فهمتش، حيت كما قلت لكم déjà وقع هذا الشيء هذا، راه غير جا في الدورة ديال الموس. هذا الشيء اللي كاين، حيت باش تدعي واحد وتخلي 16 ولا 1000 دازو قبل منه راه ما جاتش. يعني خاص هادوك هما الاولين يتحاسبوا، ما خلاو ما يهضروا في تخسار الهضره، ما خلاو ما داروا، وما كاينش اللي يهضر معاهم. كيجيو كيقول لك لا راه عندهم public راه معروف، لا هذا ما معروفش صافي، غير حيت هو يلاه 600 الف ف la chaîne ديالو ولا ما شحال قبل، راه صافي ماشي مشكل، هذا ما معروف، هذا يلاه بدا نصيفطوه للحبس عامين. ما فكرتوش نتوما لولادو، ما فكرتوش لوالديه، والديه مساكين مكحطه عليهم حتى هما، ما فكرتوش فيهم، فكرتوا في ان راه الجمعية فلان فلانيه دعات هاد الجوج راه طلعات راه دارت شي انجاز. انجاز ديروه كيف ما قلت لكم في الحوايج اللي مهمة. ايه هاد الناس داروا خطا، انا ما تنقولش لكم ما دارش، داروا خطا ويستاهلوا انهم يتعاقبوا عليه، ولكن ماشي بهذه الطريقة، حيت عامين راه بزاف على واحد عنده وليدات ويدخل على disque. واش دابا الناس هادشي اللي قال هو راه كاين اكثر من حدا الليسيات، كاين العجب حدا الليسيات. يعني ما نبقاوش نطلعوا على الموجه كيف ما كيقولوها، نلقاو شي واحد كيف ما كنقولوها كطيح البقرة كيكثروا الجناوه، كلشي كيبدا يسلخ ويفصل، وحوايج اخرين ما تنتسوقوش ليهم. المهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، نتمنى ان الفكرة وصلاتكم ووصلتها لكم بطريقتي. وخلوا لي نتوما في التعاليق لتحت الراي ديالكم في هذا الحكم هذا وفي هذه القضية ديال الجمعيات اللي كي يستغلوا دوك الفرص باش يطلعوا على الموجه. وهذا الشيء اللي كاين في هذا الفيديو، بارطاجيوه، تهلاو في راسكم.